اخوان السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. واحد الاخ اللي كنوجه له التحية طلب مني ندير شرح كيفاش نقراو هذا ال plan ديال الحديد بجميع التفاصيل باش نطرقوا لكل جزء منه، ففيديو واحد ما غاديش يكفي، لذلك غادي يكونوا سلسلة من الفيديوهات، كل عنصر غادي نخصصوا له فيديو خاص به. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيكم نظره عامة على هذا ال plan ونشرح العناصر الاساسية اللي غادي نطرقوا لها في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. اذا على بركة الله، هذا هو ال plan ديالنا، هذا ال plan ديال فيلا، مساحة البقعة تقريبا 120 mètre carré. هذا fondation اللي فيه السميلات، les poteaux، السواري و les PR. هذه la plateforme ولا الطبلة اللي فيها لونغرينات، ال chaînage والشبكة. هذا ال plancher haut rez-de-chaussée. هنا زادو عندنا البروز من هنا ومن هنا، يعني من ربعة ديال الجهات. عندنا هنا الفندوات، هادو قنصلات، هنا dalle plane يعني بالكو، وهادي بلاصة الدروج les escaliers. دابا ال premier étage كذلك فيها البروز، وهنا الفندوات، هادي ديال البوتري والوردي، 16 ديال الوردي و4 ديال البيطون. هذا طابلو ديال des semelles يعني ال détail ديال les semelles، tableau des poteaux détail ديال les poteaux. هذا détail ديال l'espace د الكادر بالنسبة les poteaux. هنا les types de semelles، وهذا détail ديال ال PR. هذا détail ديال les engrains، détail ديال ال massif، détail ديال ال chaînage، هنا détail ديال الدروج كذلك. هذا détail ديال dalle plane coupe A، وهنا détail ديال ال poutrelles والوردي. هذا détail des poutres يعني ال détail ديال جميع الفندوات اللي عندنا، و l'espace ال cadre اللي غادي يمشي عليه كاع الفندوات. هادو جميع التفاصيل اللي كتجينا في هاد ال plan. في الفيديوهات الجاية ان شاء الله نطرقوا لكل عنصر بجميع التفاصيل ب les détails ديالو. ما تنساوش تخليونا الاستفسارات والاراء ديالكم. تحياتي للجميع، السلام عليكم.